السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ العائلة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم appareil ديال ال financier على شكل donuts اللي نصوبوا les donuts. بالنسبة لل financier ديالنا غنحتاجو فيه 100 غرام ديال السكر glacé، عندنا 60 غرام ديال poudre amande، عندنا 100 غرام ديال الزبده، 5 ديال ابيض البيض، الدقيق عندنا فيها تقريبا واحد 70 غرام، وخماره وحده و vanille، وغنزيدو شوية الملحة هذيك باش كنحيد واحد شوية الزفوريه. اول حاجة كنديرو الزبدة هي الاولى كتذوب، خلوها تذوب مزيان حتى تولي beurre noisette. هي اول حاجة، ضروري الزبدة تسبقوها هي الاولى. هاد الطريقة ديال الذوبان بحال شكل مثلا الا كنتي غتصوب سلو، حتى سلو كيبغي هاد النوع ديال الزبدة. ملي كتكون كتذوبها كتولي كما كنقولوا beurre noisette، يعني بحال كتولي نحاسيه، اللون ديالها كيولي نحاسي. بحال هكا كنحتاجو دابا نخليوها تذوب مزيان دابا حتى تولي توصل لهاد الدرجة هادي. كما كتلاحظوا معايا كيخص يكون بحال هكا noisette. بسم الله. بالنسبة لهنا رحنا خلطنا بيض البيض وخلطنا الزبدة والسكر glacé مزيان، عاد بزت عليهم الدقيق و poudre amande وخميرة وسميتو وال vanille، عاودنا خلطنا مزيان باش كتعطيني l'appareil بهاد بال forme اللي غتشوفو دابا. دابا كما كتشوفوا معنا هاد الوصفة هادي الصراحة ساهله بزاف، هي اللي غتنفع. مثلا شي واحد جاو عنده الضياف على غفلة وما لقاش شي طريقه باش يصاوب شي كيك، financier الصراحة ساهلين. تبعوا الطريقة بحال هكا وغتعطيكم بحال هاد ال texture بحال هكا. دابا انا جبت هاد الزلافه هنايا باش نقسمها، حيت هذا بغيت نخرج منه انا جوج شكل. غادي نجيب هادي هنايا، ناخذ واحد شوية ساهله الصراحة وجربوها. داك الشوكولاط اللي كان عندي قبيلة اللي وريتكم هو اللي غنديرو هنا. هذا كيتسمى tigré، يعني financier tigré. كنزيدو الشوكولاط كيولي tigré. صافي نخلطو مزيان حتى هو. كما كتلاحظوا هذه العمارة ديالنا، حنا كنخليو واحد شوية، ما كنعمروش ال moule كامل، كنخليو واحد شوية ديال l'espace تقريبا واحد مليمتر بحال هكا نقول لها، واحد شوية كنخليه، حيت ملي غتنفخ كتجي يلاه تجي قد هاد ال moule هذا ان شاء الله. بالنسبة للطياب غنديرو 180 درجه تقريبا واحد. كما كتشاهدوا معنا النتيجة الاخيرة هي هذه. بالنسبة لل financier هما جاو واقفين منفوخين، هادو زوقتهم بالكراميل، هي درت لهم الكراميل، هادو زوقتهم ب fraise مع شوكولا. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى like، partage، دعم القناة.